السلام عليكم البنات، لاباس عليكم؟ كنتمنىكم يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحه جيده. اليوم ان شاء الله جبت لكم بواحد الفيديو زوين بزاف، خصوصا للناس اللي عندهم الدراري الصغار. هذا الريح هذا ما كاينش اللي ما دازش عليه، وما كاينش اللي عنده شي دري صغيره ولا شي بنيه صغيره ما مرضش ليه في هذه الاوقات هذه. الجو مخربق بزاف، كل شيء مريض بالكحبه والسخانه وما مخلين باش مرض، ولكن هاد الوصفه فعاله دقه بطله للكحبه اللي عنده الدراري الصغار وعنده الكحبه، راه هذه دقه بطله. اول مكون كنحتاجو حامضه عاديه، كنحتاجو زيت العود، والمكون الثالث هو السكر كلاصي. ما كاينش شي فرق نهائيا باش تعزلوا السكر كلاصي اللي كيكون المزيان او لا المزيانش، المهم سكر كلاصي وما يمكنش لكم نهائيا تعوضوه بالسنيده، كيبقى سكر كلاصي بوحدو. ما علينا هنايا. المكونات الصراحه موجودين في اي بلاصه في اي دار. انا وليداتي هنا مرضوا ليا، ما نعاودش لكم، ما خليت ما درت في الدواء، عطاوني القوي الباتو ستيرو، ما قدا ليهم حتى حاجه. المهم غنشد واحد الكاس، غادي ناخذ الحامض. هنايا انا عندي الحامضه الصفراء، الناس اللي عندهم ديك الحامض اللي كيكون شويه خضر ما كيكونش فيه الماء بزاف، غادي تشديه وغادي تلول به هكاك ما بين ايديك حتى تحسي به شويه طرخه ولا فيه الماء، وهذيك الساعه تقدري تقطعيه. انا هنا عندي الحامض الصفر، راه باين الحامض الصفر دائما تيكون فيه الماء بزاف. المهم كنشد هذاك الكويس ديالي الصغير وكنعصر هذيك الحامضه، كناخذ الماء ديالها، راه ما كنحتاجش بزاف. انا هنا راه درت غير هذه الكميه وراه شربتها لبناتي بجوجهم، لانهم جاتهم واحد الكحبه خايبه بزاف، خصوصا في الليل ملي كيسخنوا، يمكن مع السخونيه يمكن ديال الليل وهذا. القلب ديالهم كيبقى تيخرجش ملي كتبقى تكحب، وحق الله الا تيبقاو فيك زعما ملي كيبقاو تيكحبوا تيتزمتوا مساكن، وداك الوجه ديالهم تيتزنق وتيحمر. درت لهم الدواء، شريت لهم القوي البات والستيرو، والله العلي العظيم ما دار لهم حتى حاجه. القرعه الستيرو خوات، القوي البات تقاداو وحتى حاجه ما عطات نتيجه، بقات الكحبه هي هذيك. هاد الوصفه هذه عطاتها لي ماما. المهم ها هو، ملي كتعصروا كتاخذوا واحد المعلقه هذه وكتصفيو، ما ربنا يكون طاح هكا شي عظيم اولا شي حاجه، حنا بغينا يكون هذا المحلول يكون صافي ما فيه حتى حاجه. من بعد هنا ما عصرنا نص حامضه، غادي ناخذ السكر كلاصي، غادي ندير منه معلقه. السكر كلاصي شنو الدور ديالو؟ هو انه كيحلي لنا هذاك الدواء، لانه بعد نوبات الدراري الصغار ما كيبغيوش يشربوا لينا الدواء، خصوصا الا فيه هكا زيت العود تيجيهم مار. هذاك علاش ملي كنديروا الحامض تنزيدوا عليه سكر كلاصي، معلقه سكر كلاصي. وهنايا راه زيت العود راه ما تخافوش منه البنات، راه ولو يشربوه غير بوحدو راه مخير. درت هنا مع نص حامضه معصوره، درت معلقه ديال السكر كلاصي، ودرت معلقه ونص ديال زيت العود. هنا غادي تاخدي واحد المعلقه صغيره وغادي تبقاي كتخلطي. البنات نتوما خلطوا مزيان، راه حتى كيولي اللون ديالو بيض. الا عندك شويه الخطر غير حركي، راه كيولي فحال السيرو. المهم هنا راه غادي نبقى نخلط، وغادي ناخذ هذيك راه كتكون في السيروات. الا ما عندكمش اكتفيو غير بالمعلقه فقط، غير هذيك اللي كتكون في السيرو البنات راه كتكون دايره بحال المصاصه. انا هنا غادي نوريها لكم. هذيك كتسهل باش الولد ديالك يشرب الدواء دغيا. انا صراحه بناتي هذه ثاني مره باش درتو ليهم، الحمد لله نحمد الله ونشكره. كندير لهم هذيك صراحه ما كنلقاش معاهم مشاكل نهائيا في الدواء، عزيز عليهم الدواء، وهذا نيت عجبهم لانه فيه الحلاوه، ما غاديش تلقاو مشاكل باش يشربوه. وراه زوين والله العظيم. اللي وليداتها مرادين او اللي فيه الكحبه، راه هذا الدواء هذا اللي صوبت لكم دابا راه خاص غير بالكحبه. يعني الوليدات الصغار اللي فيهم الكحبه راه ما تخافوا عليه حتى حاجه، راه الا شفتوا راه المكونات راه طبيعيين، راه كنديروهم في الماكله، ان راه من عندكم مناش تخافوا. ها نتوما البنات هذيك المصاصه اللي قلت لكم كتكون في السيروات، راه هي هذه. ملي كديريها بحال دابا لينا فرض هذاك ما دابا شي دري صغير بعد ما تيبغيش يشرب الدواء، هذه كتخشي عليه في فمو وتتعصريه نيشان تيشرب، ما كاين لا يخرج لي من هنا ما كاين لا يخرج لي من هنا. المعلقه كتبقي هكا تدفقي، وهذا انا كنسهل كتجيني صراحه هذه سهله. هنا راه غير ما تحكمتش فيها بايدي هكايا. المهم انا كنشد داك الكاس كنجنبو باش يبقى داك المحلول هابط لتحت، وكدير ديك الساعه كتنعصرها كنمص زعما مزيان. المهم البنات هذا هو الدواء اللي حطيت لكم اليوم، راه والله العظيم الا عطيته لكم من قلبي وقسما بالله العلي العظيم الا دواء زوين بزاف. الدراري الصغار اللي فيهم الكحبه راه كونوا اكيدا وبالشفاء ان شاء الله، وما يكون بس عند وليداتكم وليدات جميع المسلمين. ما تنساوش لايك واشتركوا في القناه الى اول مره غادي تشوفوا قناتي.